لو الحكاية فيها إن فيتو. بسم الله الرحمن الرحيم. باسم إدارة مجلس تحرير فيتو. أولا أنا هرحب بسارة، يمكن هي مش فاهماني لأن هي طبعا بتتكلم إنجلش. أنا بفهم. Thank you. سارة أبوفاشا، ملكة جمال مصر للمغتربات في لوس أنجلوس. يمكن الفترة اللي فاتت شهدت مجموعة كبيرة جدا من التساؤلات حوالين سارة أبوفاشا. سارة أبوفاشا مش مجرد فتاة مصرية فقط أو فتاة مصرية تحمل الجنسية الأمريكية، ولكن كمان هي فتاة حصلت على لقب وحملت وشاح مصر ميس ايجيبت ان لوس أنجلوس في مسابقة كبيرة جدا. اعتقد في كتير جدا جدا من اللي بيشوفونا دلوقتي عندهم برضو عديد من التساؤلات حوالين سارة، ويمكن احنا فاتحين المجال دلوقتي لكل الناس اللي بتشوفنا حالا على فيتو انها تبعت لسارة كل الاسئله، واحنا هنبدا معاها نستفسر منها على عدد من الاسئله. سارة ويلكم ان فيتو. شكرا. وفي البدايه انا عايز بس اسالك عن مشاركتك في مسابقة ملكات جمال لوس أنجلوس. جت ازاي؟ At the beginning. أنا عارفة. Basically, I work full time as an actor and model in Hollywood, California, and I have I have an agent and a manager. But in addition to that, I seek my own acting work. And as I was going through castings, I found an audition for the Queen of the Universe pageant. And I said, it's closely related to modeling. Why not? It could probably help my career. So my earring just fell off. Anyway, it's closely related to modeling. So I said, okay, let me try. Maybe if I win, it can help my acting career. So I submitted, I auditioned, and I won. Okay. Translation. أنا كنت أعمل كموديل في كاليفورنيا، وكان لدي وكيل أعمال، ولكن عملت وحدي في المسابقة وتسألت لماذا لا أدخل مسابقة لأدعم عن مهنتي في التمثيل، لأني تحب التمثيل. اوكي. يعني هي يا جماعه بتقول برضو عشان يمكن كل اللي بيشوفونا دلوقتي ما سمعوش ان هي الموضوع او دخولها المسابقه كان لدعمها التمثيل، لان هي بتحب التمثيل وكمان هي عضو في نقابه الممثلين الامريكيين. فده يمكن كانت اجابتها. سارة، انا عايز اعرف النتيجه النهائيه للمسابقه. Why did I come to Egypt? Yes. I actually had this planned for several months. I was coming to see my mother and the rest of my family out here. I come almost every year, so it was just a coincidence that I came out at this time. Yes. أنا أتيت إلى مصر لأزور أقاربي وأزور أمي، ولكن كانت مصادفة أن أتقدم لهذه المسابقة. أوكي، يعني صدفة مش أكثر من كده. هل كان في مصريات مشاركين في المسابقة؟ يعني Egyptian girls. Was there any Egyptian girls in this competition? Oh yeah. I competed against other girls that were Egyptian for the Miss Egypt title. كنت أتنافس ضد متسابقات مصريات لأنه كان ميس ايجيبت تايتل، يعني كان لقب ملكة جمال مصر. أكيد. لكن السؤال بيطرح نفسه، لماذا سارة فاشا هي اللي فازت بميس ايجيبت؟ Why exactly Sarah Fasha won this competition? From my understanding, it had a lot to do with my accomplishments. I have my bachelor's degree. I'm a trained actor. I am a military veteran, so a lot of that had to do with it. And then also what my future goals are, and the charity work I've done, and I think me just as a whole person. It's not just about how I look. Yes. أولاً من وجهة نظري الفوز بمسابقة ملكة الجمال ليس فقط كمظهر خارجي، وإنما كشخص بالكامل. فتدريبي في التمثيل ونظرتي للمستقبل ساعدت كثيرا في
في التمثيل يعني كان برضه التمثيل هو لا وكمان كان تدريبها في اليو اس نيفي ولا اليو اس مارين؟ No, Navy. I was in the Navy. في البحرية الأمريكية. تمام في البحرية الأمريكية. على غرار البحرية الأمريكية وهوضح للناس اللي بتشوفنا دلوقتي هي قالت إيه. هي قالت إن الموضوع مش مجرد جمال بس أو مش مجرد جمال شكل، ولكن الموضوع ليه خلفيات كتير جدا، سواء كانت خلفيات ثقافية أو كمان قدرات ومواهب، سواء كان تمثيل أو إلى غيره. ويمكن ده ساعدها كتير جدا جدا إنها تفوز بميس إيجيبت وتنافس يعني. على غرار ذكر بقى البحرية الأمريكية، شايفة إن خدمتك في البحرية الأمريكية كان قرار يعني صحيح أو صائب؟ correct ولا لا؟ Do you think that your part of U.S. Navy was the right decision? Yeah, I mean, I don't think it was a bad decision because I was able to get my bachelor's degree. It made me independent very young. It made me financially independent, and I was on my own and I was able to take care of myself. So, as a person, for myself, it did very well for me. بالتأكيد كان قرار صائب، لا أعتقد أنه كان قرار خاطئ. هذا القرار جعلني كثيرا مستقلة ماليا وشخصيا، كأنني أعتمد على نفسي كثيرا في معظم جوانب الحياة. زي برضه ما سمعت دلوقتي. وبالطبع طبعا إنها ساعدت في تحصل على درجة البكالوريوس. يس. هي بتقول لما سألناها عن إن خدمتها في البحرية الأمريكية صحيح ولا لأ، أو قرار كان كويس وصائب ولا لأ، فهي قالت طبعا قرار صائب جدا لأن ده ساعدها كتير جدا، سواء كان في إتمام دراستها أو حصولها على مال أو استقلالها ماديا عن حاجات كتير كانت ممكن تعملها تاني. صح كده؟ تمام. طيب، ولكن ناس كتير جدا بتستغرب على خدمتك انت او وجودك في البحريه الامريكيه بالرغم من اصولك المصريه، فاحنا عايزين نوضح الحته دي بس، يعني انك انت مصريه Egyptian girls. Yeah. Many of people amazed about your joining to U.S. Navy. Yeah. مسلمة. Although that you have background, Islamic background and background. Right. Well, the thing that people need to understand about America is there's so many different races, nationalities, and religions. It's not like Egypt where almost everybody is Egyptian, you know, and almost everybody is either Muslim or Christian. There's so many types of people in America. So the military is comprised of so many different types of people. There's Jewish, there's Christian, there's Muslim, there's Buddhist. Yani, there's so many types. There's black, white, purple. There's so many types of people in the American military. So I don't think there was anything wrong with me serving because I didn't believe in hurting anybody. I went for a purpose and I accomplished my goal. And I don't know what else to say. It's just you know, it's I was born American. I was born American citizen. So I took advantage of the opportunities that America had to offer. And I think maybe some people, if they had the opportunity, may do it too if they knew it was going to benefit themselves. على الناس على الكثير من الناس في مصر يجب ان تفهم ان الولايات المتحده الامريكيه لديها الكثير من الجنسيات والكثير من الاديان، وبالتالي فهذا ينعكس على الجيش الامريكي الذي يحمل الكثير من الجنسيات والكثير من الاديان. فهناك نرى اليهود والمسلمين والأقباط والبوذيين حتى في الجيش الامريكي. واعتقد انه لا شيء خاطئ اني انضممت للجيش الامريكي، خاصه اني لدي هدف ولدي فرصة كانت متاحة لي وحاولت أن أستغلها، وأنا ولدت كمواطنة أمريكية فبالتالي استغلت هذه الفرصة. مواطنة أمريكية، أوكي. هي برضو يعني رجعت للحتة اللي هي أكيد القرار كان قرار انضمامها للبحرية الأمريكية كان قرار صائب، مش قرار هي ندمت عليه ولا حاجة. بالعكس يمكن ساعدها بشكل كبير جدا، وهي بتقول إن الموضوع لا يستدعي الغرابة يعني.
بالعكس خالص، لان الجيش الامريكي او امريكا طبعا بلد كبيره فيها جنسيات كتير قوي، سواء كان مصريه او كتير كمان جدا. يعني وضحت انها ليست كمصر اللي هي تنحصر في المصريين فقط او تنحصر في المسلمين والعربات فقط. كعملت كمقارنه يعني يعني عادي جدا. هو طبعا انا عايز بس اوضح ان في فرق كبير جدا. يمكن بالنسبه لينا هنا كمصريين ما ينفعش ان احنا اي حد يحمل جنسيتين وينضم للجيش المصري، لكن يمكن في امريكا الموضوع مختلف شويه او عادي. Is it okay that you have two nationalities and you're serving in they allowed it, so it's definitely okay. I mean, you have to think about it. I'm pretty sure I'm not the only Egyptian Muslim person in the American military. There's a lot, and I remember in boot camp they had a mosque. So do we have other rules that you have? Yeah, you guys. Yeah, definitely. I mean, Egypt's different from America, so America I think is a little more lenient because there's so many kinds of people there. اعتقد ان الامور مختلفه عن الولايات المتحده عن مصر. تمام. يعني انا فهمت هي عايزه تقول ايه. الموضوع طبعا مختلف جدا وده شيء مش بارادتها اكيد، يعني هو ده قانون امريكي. طيب عايز اسالها بس عن الصعوبات اللي هي واجهتها في اثناء خدمتها او تاديتها للخدمه. وانا عرفت طبعا ان رجلها اتكسرت في اول، هي يمكن فاهمه في اول الخدمه دي، بس الصعوبات الثانيه ايه اللي هي قابلتك؟ المشاكل. What's the problem? The difficulties and the problems that you faced in your service. Yeah, I faced a lot of problems. In boot camp, I fractured my hip while I was running. Sorry? I fractured, يعني كسرت my leg, like he just said. Your leg? Yes. So because of that, I wasn't able to deploy. Therefore, I was stationed in Washington, D.C. I did my 4 years, and then I got out, and I'm done. So. تعرضت لمشاكل مثل كسر رجليها. تمام. المشكله دي اثرت انها خدمت 4 سنوات فقط في البحريه. في البحريه 4 بس؟ 4 years, just 4 years. Yeah. كان اقول لها طب كان ممكن ان هي تخدم اكتر؟ لا ما كانش ينفع عشان الكسر بتاع الرجل. No. I could have done more. I could have done more because I was better by then. But I chose not to. I went in. اختارت ان هي تطلع يعني اخترتي they wanted me to re-enlist. They wanted me to stay more for 4 years because I can go to different country, I could do different jobs, but I decided not to because I came with a purpose, and that was to get money for my bachelor's degree. You know, and the military wasn't for me, يعني. اوكي. هي ما حبتش تكمل بعد كده 4 سنين تاني، تخدم 4 سنين تاني في الجيش الامريكي، لان هي كان عندها هدف محدد وانها تحصل على المال من اجل اتمام الدراسه. ولذلك هي بتقول ان انا كان عندي فرصه ان انا اخدم اكتر. بس عايز يمكن قبل ما اترجم دي اقول بس ان هي كانت المشاكل اللي هي قابلتها ان هي في اول فتره تجنيدها في البحريه الامريكيه تعرضت لكسر رجليها، وده يمكن اللي خلاها انها ما تستمرش في الموضوع دوت، انها ترجع تاني وتحول لاعمال كتابيه او اعمال اداريه داخل الجيش الامريكي طول فتره خدمتها في الجيش الامريكي. وهي رجعت تاني وقالت ان انا كان عندي فرصه ان انا اكمل 4 سنين كمان، يعني تكمل 8 سنين، ولكن يمكن هي حققت هدفها من انضمامها او التحاقها بالجيش الامريكي، وهو حصولها على المال من اجل اتمام دراستها وحصولها على بكالوريوس اداره الاعمال.